نعم مراد، يحضر معنا وليد بعد نهاية هذه المباراة. وليد، المؤكد انه بحال هاد الماتشات هادو كيتسناونا في كاس افريقيا، سواء في المباراة الاولى او في مباريات اخرى. سؤال عادي، كيفاش تعاملتوا اليوم مع منتخب البحرين؟ style différent، جاي من continent واحد اخرى. لا، اول حاجة خصنا نقولوا لهم برافو، داروا un bon match، لعبوا اللور، شدوا les couloirs، شدوا l'espace. حنا ما كيبان لي ضيعنا ال mi-temps الاوليه، ما لعبناش واحد ال rythme اللي كان طالع، يمكن بزاف الثقه، يمكن حقرناهم. وفي كره ملي كتحقر فرقه، ما كتريسبكتيهاش، ما كتطلعش rythme، كتعذبك. هما تيقوا مع الماتش، بقاو في le plan de jeu. الحمد لله، بحال اللي كنقول ديما، عندنا un banc de touche اللي كيعاون، ملي كتدخل حمزة ايكامان، ناسيري، ملي كتدخل طلبي، بن صغير وخماش، حلوا لك المشكل. بقينا في ال rythme، وهاد الماتشات كيتربحوا يمكن عندنا شي 10 corners ولا 12 corners في un coup de pied arrêté. بالحق غنتعلموا، ديما كنقولها، c'est une équipe qui est 80 mondiale، خسرت مع الجابون 2-0، مع الاسترالي ومع السعودية تعذبوا. donc c'était un bon test لينا، حنا كنا عارفين. اللي مهم، ديما كنقولها، هي الرباح. دابا عندنا 15 victoires، هي هذه الفرحه. تعادلنا مع اسبانيا، مع الالمان، des grands noms du football mondial. المغرب دابا معاهم، باش تعرفوا ملي دير une victoire عمرها ما سهله. وليد، اكيد انه quelques détails، شفنا l'efficacité، المنتخب الوطني domina الماتش كامل، ما شفنا zéro occasion المنتخب ديال البحرين. بالاضافة لذلك ما شفنا بزاف ديال les tirs و les centrages، ما كانوش بزاف في هذا الماتش. ماشي ما كانوش بزاف، كان عندنا du déchet في les centres، كان عندنا des gens اللي ما كانوش في ال box، جينا بزاف نقيسوا الكره في الرجل souvent. هو هذا المشكل ديالنا، كنعاودوا كنخدموا. كاين des matchs اللي كنديروها مزيان، واخا خدمنا يمكن ديك 3 ايام. علاش الماتش ديال الخميس ماشي ساهل، جاو حتى الاثنين باش يعقلوا على le principe de jeu ديالنا. هكا اللي كيامني هي تكون عندنا de la difficulté. ما قراش نديروا التعادل باش نساليو هاد la série ونبقاو نفكروا في la Coupe d'Afrique. هاك مازال عندنا de la série، دابا عندنا ثلاث. اللي كيامني غنعاودها هي رباح، l'état d'esprit. يمكن كنا ربحنا مع ليسوتو في الدقيقة الاخريه، ربحنا مع النيجر في الدقيقة الاخريه، اليوم encore ربحنا في الدقيقة الاخريه. ومن اليوم غتقول لكم يمكن غيكون شي ماتش في Coupe d'Afrique اللي غنربحها في الدقيقة الاخريه مع الجمهور. الجمهور خصو يعاوننا بحال اللي دار اليوم باش نربحوا الماتشات. وليد، المكاتب اليوم ال gardien de but اللي معك ال championnat، نخليه يسولك اليوم، نتبادلوا شوية الادوار. تفضل عبد الرحمن. وليد، بعدا انا فرحان وفخور بهذا الشيء اللي وصلت ليه، الحمد لله. ديت معاك واحد le titre، وانت دابا تبارك الله quatrième mondial. بزاف الجمهور المغرب باغي هذا اللقب هذا يبقى في المغرب. انت عارف بان عليك الضغط، لان لقب وحيد في الخزينة ديال كره القدم الوطنيه، كان في 1976. بغيتك رسالة توجهها للجمهور باش يرتاح، باش يزيد يثق. شنو محتاج من الجمهور المغربي وليد؟ لا، الجمهور المغربي احنا عارفين الضغط اللي عنده من شحال هادي، باغي هاد كاس افريقيا. ولا احنا ما تجمعناش ان شاء الله باش نديوها، نكونوا مجموعين. ديما قلتها، خصنا تكون عندنا l'énergie مزيانه، اي واحد يفكر من المغرب كيدير واحد اليد بحال اللي قلنا باش نديوها مجموعين. بحال اللي قلت، ماشي وليد الركراكي اللي غيديها، وليد الركراكي اللي غيخسرها. هادشي اللي بغاو الناس، بحال انا قادر عليها. عندي واحد groupe اللي غزال، اللي كيموتوا على المغرب، جاو كيتقاتلوا. شفتوا ملي ربحنا، اللي ماركينا ال but، كاملين تجمعوا الدراري. غنجمعوا وان شاء الله غنجيبوها. تبارك الله عليك وليد، الشخصية ديالك كانت باينه، تبارك الله عليك. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك.